السلام عليكم ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا لو سونتر دو غرافيتي، غادي نديطايو واحد شويه وغادي نشوفوا لي دو تيوريم ديال غولدان. حنا عندنا واحد السوليد لي كونستيتوي دان انسومبل دو ان بوين ماتيريال ام واحد ام جوج ام ثلاثة ام اي حتى الام ان اي دو ماس ريسبكتيف دي ام ان تا هو حتى دي ام ان. هاد لو سوليد عنده واحد لو فوليوم في. حنا par définition عندنا le centre de gravité de l'ensemble de n points et le point G tel que l'intégrale de GMI le vecteur fois dm égale le vecteur nul. حنا غادي نديرو باش نديتيرمينيو هاد لو G par rapport à le repère ديالنا au x y z. دونك عندنا حنا GMI نقدروا نزيدو فيها واحد لو او هي جي او بلس او ام اي، وهذاك الجي او غادي نديرو فيها واحد لو موان نقلبوها هي موان او جي بلس او ام اي. دونك هاد اللي خرج لينا غادي نعوضوه في هذاك الانتيغرال الاولاني، غنحطو فيه دابا موان او جي بلس او ام اي فوا دي ام ايكال لو فيكتور نول. نفرقوها كل انتيغرال لراسو. حنا عندنا لو او جي il ne dépend pas le v والانتيغرال ديال دي ام هو ام. دونك من هذه نقدروا نخرجوا او جي اللي هو الانتيغرال ديال او ام اي فوا دي ام على ام، سوا اكس اي يغريك اي زد اي لي كوردوني ديال لو بوين ام اي. نقدروا نخرجوا لو اكس جي يغريك جي اي زد جي هو الانتيغرال ديال اكس اي دي ام على ام الثانيه حتى هي وزد جي حتى هي. في لو كا où le matériau est homogène avec ρ constante et m égale à ρv, donc هي dm égale à ρ fois dv. غادي نعوضوها في ليكواسيون الفوقانيه. غتولي عندنا x g égale à l'intégrale ديال x i dv على v y g بحالها و z g حتى هي. في لو كا où le solide d'épaisseur constante e V égale à ES, donc dV égale à E ds. غتخرج لينا XG بلا سيرفاس ماشي بالفوليوم égale à double الانتيغرال ديال XI ds على S YG حتى هي ZG حتى هي. نشوفو دابا لو تيوريم دو غولدان، لي دو تيوريم بلوتو، الاول على لا سيرفاس والثاني في لو فوليوم. عندنا حنا واحد لو دومي سيرسو كيدور على واحد لاكس. لو سونتر دو غرافيتي ديالو هو جي، هذاك لو ار لو غيون، و زد جي هي الكوردوني ديال جي بارابور زد. حنا لو تيوريم اش كيقول لينا؟ la surface engendrée par une ligne plane tournant autour d'un axe de son plan est égale au produit de la longueur de la ligne par la longueur de la circonférence décrite par le centre de gravité de cette ligne. غادي نشوفوا بالوحده بالوحده. حنا عندنا la longueur de la ligne هي PR، هي بحال البيريمتر ديال الدائره كامله، مي هاد النص هذا دو بي ار ناخذو غير بي ار. ولا surface décrite par la rotation du demi-cercle هي 4 بي ار كاري. منين جاتنا la surface normalement de بي ار fois la hauteur، ناخذو حنا هاد المثال اللي هاد الخط ديالنا العوض هاد الدومي سيرسو اللي داير بحال هكا. عندنا هاد الخط، هاد لو اش هذا هو هاد الخط من هنايا لهنا، دونك هو هذا من هنا لهنا. دونك لو اش هنا ايغال جوج فوا ار، دونك هنا 4 بي ار او كاري. وعندنا لا سيركونفيرونس ديكريت بار جي هي باش كيدور جي هي 2 بي فوا زد جي. دونك من هذه نلقاو باللي كما قلنا في هاد لو تيوريم، نلقاو باللي لا سيرفاس ايغال لا لونغور فوا
فوا هاد السيركونفيرونس ديكريت باغ جي اللي هي هادي. منها غادي نخرجو لو زد جي ديال السونتر دو غرافيتي ايغال دو ار على بي. لو دوزيام تيوريم ما غاديش ناخدو ان دومي سيرسو، غادي ناخدو اون بلاك سيمي سيركولير. اش كيقول لنا لو دوزيام تيوريم؟ كيقول لنا بلي لو فوليوم est égal au produit de la surface par la longueur de la circonférence décrite par le centre de gravité ديال هاد لا لين هادي. حنا عندنا لو فوليوم دان سفير هي 4/3 بي ار اس 3، وعندنا السيرفاس ديال الدومي ديسك هي بي ار كاري على جوج. دونك لو فوليوم ايغالا هاد لا سيرفاس هادي على هاديك ديال سميتو ديال لو سونتر دو غرافيتي. منها نقدروا نخرجوا زد جي ايغال 4 ار على 3 فوا بي. انا نخلي لكم هاد لو كور كامل في لو سيت، غتلقاو ليه ان شاء الله لتحت.